اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم شباب. قبل كل شيء ما مشترك بالقناة يشترك، يسوي لايك ومتابعة. شباب، زوج مقنع افريقي، هذني افراخ عراقيات ومضمونات الصحة والانتاج. هاي الافراخ قدامكم شباب، شوفوهن، افراخ ضمان الصحة والخير من الله، والمايات هسه اصورهن لكم. شباب شوفوا الافراخ، هذن الافراخ وخير من الله. وهسه اطلع لكم الامايات، ذن افراخين. يلا شباب، ذن امهاتهن، ذن امهات الافراخ، طيور حلوة ونقيه، مقنع الافريقي فشار، ما يعرفه، طيور خير من الله، صحة وطيور محمية وانتاج مضمونات، خير من الله. ذن الطيور واضحات بالفيديو. شباب، مكاني بغداد الحسينية، مات الراشدي، قرب مطعم الأمير. أي واحد يريدهن يتصل بي، راح أخلي رقمي أسفل الفيديو وبخدمته. والله طيور مال جناية، يعني لا طيور مال مثل بيع شراي ولا شي، طيور محمية وخير من الله، عراقيات ومضمونات، وأنا بخدمة الشراي، يخابرني يريدهن ويتدلل.